السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو انتم بأتم الصحة والعافية. اليوم ان شاء الله كما تشوفوا غادي نقدم لكم واحد الوصفة اللي سهلة وبسيطة وما تاخذش لنا وقت طويل، يعني تتوجد في وقت قصير. الوصفة عبارة عن الرز بالخضر مع الدجاج، وصفة اللي تتجي رائعة. تنتمنى تجربوها، اكيد غادي تعجبكم وغادي تعجب حتى الوليدات ديالكم، خصوصا الوليدات اللي ما تيبغوش ياكلوا الخضره. فبهذه الطريقه غادي نحبوهم في الخضره، وهي وصفه متكامله وصحيه وبمقادير اللي متواجده في كل بيت، يعني ما فيهاش مقادير معقده، يعني مقادير بسيطه. غادي نرافقوها ايضا بواحد الصوص اللي بسيطه ايضا وتتوجد بسرعه، يعني والمقادير ديالها ايضا بسيطه. بلا ما نطول عليكم نخليكم الان مع المقادير وطريقه التحضير. غادي نحتاجوا لهذه الوصفه 2 كيسان كبار ديال الرز كلاصي اولا الرز البسمتي اللي تتوفر عليه. غادي نضيفوا ليه الماء حتى يتغطى تماما صافي، ونحتفظوا به واحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه. من بعد ما خلينا 10 دقائق ولا 15 دقيقه هنا غسلته مزيان حتى حصلنا على هذا الماء نقي هكذا باش نتخلصوا من النشا، ومنين نطيبوه يجينا كل حبه بوحدها. دابا غادي نضيف ليه ضعف ديال الكميه ديال الماء، يعني عندي 2 كيسان ديال الرز غادي نضيف ليه 4 الكيسان ديال الماء، وغادي نضيف ليه زيت الزيتون قليل من زيت الزيتون صافي، ونوضعو فوق النار مهيله حتى يطيب لينا. غادي ندوزو دابا باش نحضروا الدجاج. عندنا 500 غرام ديال صدر الدجاج اللي قطعنا شرائح طويله. غادي نضيفوا ليها العصير ديال الحامض، معلقه صغيره ديال الابزار او الفلفل الاسود، معلقه صغيره ديال الملح، معلقه صغيره ديال السكنجبير، معلقه صغيره ديال التحميره او البابريكا، معلقه صغيره ديال القزبور، ومعلقه كبيره ديال لاموطارد، 2 معالق كبار ديال المعدنوس. تنضيفوا غير المعدنوس فقط صافي. نخلطوه مزيان ونخليوه يرتاح بهذا الوقت باش يتشرب لينا العطريه، وندوزو باش نحضروا الخضر. غادي نحتاجو 2 حبات ديال الفلفل الاحمر و2 حبات ديال الفلفل الاخضر اللي قطعناهم مكعبات صغيره على هذا الشكل. ايضا البصله كبيره مشلضه، بصله وحده، القليل من زيت الزيتون. نحتاجو ايضا 2 حبات ديال القرع او القرع الخضراء و2 حبات ديال الجزر اللي محكوكين على هذا الشكل. من بعد خدينا المقله وضعنا فيها القليل من زيت الزيتون
نضيفوا لها الخضر اللي قطعنا قبل. صافي من بعد ما نحسوا بها هبطات لينا شويه، حنا ما غاديش نتسناو حتى طيب بزاف، غادي نضيفوا ليها الجزر والقرعه. صافي غادي نحركهم غير شويه، غير حتى يهبطوا شويه. حنا ما بغيناهمش يطيبوا بزاف، بغيناهم يحافظوا على الشكل ديالهم. صافي غير يهبطوا لينا شويه وغادي نطفيو عليهم. فكما تشوفوا حنا ما ضفنا لهم حتى عطريه، غادي ضفنا لهم فقط زيت الزيتون حتى الاخير. عاد اش نبغيو نخلطوا، عاد غادي نضيفوا لهم الملح والابزار. في مقلاة اخرى غادي نضيفوا زيت الزيتون ايضا، وغادي نتسناو على ايضا حتى تسخن شويه، ومن بعد نضيفوا لها القطع ديال الدجاج اللي سبق لينا حضرنا قبل. من بعد ما تقلاو لينا القطع ديال الدجاج غادي نضيفوا لهم تقريبا معلقه كبيره ديال الصوص الصوجا. بالنسبه لهاد الصوص تبقى اختياريه، ولكن من الافضل نضيفوها لانها تتعطي واحد المذاق وواحد اللون رائع لهاد القطع ديال الدجاج. صافي غادي نحركوا لهم تقريبا 2 دقائق ونطفيو عليهم، لان كما تعرفوا فالدجاج ما تياخذش ليه وقت كبير في الطياب، لان الا كثرنا ليه الطياب غادي ينشف لينا. صافي مجرد ما يتشرب لينا لاصوص نطفيو عليه. من بعد ما طاب لينا الرز كما تشوفوا فكل حبه بوحدها، غادي نضيفوا ليه القليل من زيت من الزيتون الاسود. من بعد ما زولنا ليه العظم ديالو قطعناه قطع صغيره، القليل من الملح والابزار. كما تعرفوا الرز من سلقناه ما ضفناش ليه الملحه. المعدنوس يعني فقط الملح درناه غير القطع ديال الدجاج فقط. بالنسبه للرز وبالنسبه للخضر ما ضفناش لهم الملح والابزار. دابا غادي ندوزو نحضروا لاصوص اللي غادي ترافق هذا الطبق. تنحتاجوا المايونيز، يعني الكميه تتبقى على حسب الرغبه. انا هنا درت زلافه صغيره ديال المايونيز. نضيف له 2 معالق كبار ديال الجبن كريمي، الا ما تتوفرش عليه ممكن تعوضيه بالفرماج مثلثات. معلقه كبيره ديال المطارد، صافي نحركوه مزيان حتى ينسجموا مع بعض. نضيفوا القليل من الملح والقليل من الابزار او الفلفل الاسود، تقريبا 1 معلقه كبيره ديال العصير ديال الحامض. صافي نخلطوهم مزيان حتى ينسجموا مع بعض، وهكذا تكون لاصوص ديالنا وجدات. يعني لاصوص يعني بسيطه وبمقادير ايضا متوفره في كل بيت، والاهم من هذا تتجي لذيذه بزاف. نتمنى تجربوها. صافي دابا غادي ندوزو باش نقدموا الطبق ديالنا.
بالنسبه للتقديم تيبقى على حسب الرغبه، كل غادي يقدم الطريقه اللي غادي تعجبو. صافي دابا غادي نزينو بالقطع ديال الدجاج اللي حضرنا، غادي نزينوهم من الجوانب ديال الروز بهذا الشكل، ونبقاو غاديين وتندورو حتى ندورو بالروز كله. يعني هذه تتبقى مجرد فكره، وكل كما قلت يزين بالطريقه اللي تتعجبو. هنا انا غنرافقو بلاصوص اللي حضرت. هو الشكل النهائي ديال الطبق ديال اليوم كما تشوفوا. فالطريقه الاولى اللي حضرت قدامكم يعني وضعت الروز في الوسط وزينته من الجوانب بالقطع ديال الدجاج، والطريقه الثانيه اللي وضعته بشكل عشوائي، يعني خلطت الخضر ديالنا والروز مع الدجاج. فهي وصفه كما تشوفوا صحيه ومتكامله، والاهم من هذا انها ما تتاخذش منا الوقت، والمقادير ديالها بسيطه يعني متوفره في كل بيت. تنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. فهي وصفه اللي رائعه بزاف، تنتمنى تجربوها وتحكموا بنفسكم. انا متاكده غادي تعجبكم. كيف العاده وصلنا لنهايه الفيديو، نتلاقاو ان شاء الله مع وصفه جديده. الى اللقاء.